راكي ساكنة؟ والله غير جوانين خبزه ما يشروها لي، نهبط كي توتو لتحت ونشري وما نمشي نشوف دروك. هادي la cata، ça fait 2 ans ما صبتش شكون اللي بيا. هذو ولاد وبنات تقول لي ما تكحليش قلبك، بالك روح نشكي الراجل ولا مرة تديني دير لي العملية وتدي دعوه الخير. ما يتفكروني والو، يتفكروني مرة في رمضان. رمضان روح دار السبيل، روح ناكل comme une princesse، يدوني ويجوني ناكل الخيرات. العام كامل ينسوني، ها ما يتفكروني لا في مولود لا في 10. تعرف تقبضني نجي في روحي. تعيط لي بنتي باب مفتوح كي تحبي تجي ارواحي. يا الناير ما عرفتينيش صح في الناير تلايموا على يعيطوا لراس العام. ياك l'union تاع la famille في راس العام، كاع les fêtes traditionnelles كاع في العام نتلاقاو. حسيتي باللي الجهد اللي حسيتي باللي l'effort اللي درتيه على اولادك كي كبرتيهم وعيشتيهم وقريتيهم وجاهدتي عليهم راح هكذاك؟ راح هكذاك، ما نكذبش عليك. انا كون نحكي لك حكايتي تبكي عليا درك، هذا الشعب كاع يبكي عليا. كنت نروح لهم في وهران يقطعوا عليا رجال في الغابة، ورحت لخويا وقلت له وراه النيف تاعك، اختك مع رجال في الغابة وانت ما يديكش النيف على اختك. ما عييتو تجو تاكلوا وتشربوا في وهران في تلمسان، كاع نسيتوني، كاع نسيتوني. ها وراه النيف، وراه الرجله، ها اختكم تسمحوا فيها. نروح نطلع على ولادي. Parce que à l'époque كنتي مرت راجل عنده pouvoir. Bien sûr عنده pouvoir، ويجوا ياكلوا ويشربوا ويكري لي غير ال cabanon. نوريك حدا Cap Falcon، كان يكري لي ال cabanon le plus grand cabanon في وهران. La plage Cap Falcon فيها 10 fenêtres، 10 طيوق والله 8. ذاك ال cabanon داير بيا كاع السمش تدخل. كانوا يجوا ياكلوا ويشربوا ويحموا، حمام بوغراره، حمام الشيقر، ما عندي ما نحكي لكم. لوغاني كاع عرفوه بيا. ونهار اللي طاحت بيا ني خوت ني ولاد ني بنات. De quoi خويا، يعني انا des fois جاتني dépression، صابوني في السبيطار تاع جوانفيل. جاتني غيرت من طبيبه تاع الحمام، ما نقولش شكون هي، interdit. دارت لي ال Valium، دارتني مهبوله. وجا الكولونيل وقال هذا المراة عاد راهي تهضر normal، كيف درتي لها الفاليوم؟ شفت العجايب والغرايب، شفت العجايب والغرايب. كافحت في الدنيا، كون درت الثورة كون خرجت، كون راني بحقي بشاني، راني اكثر من درت الجهاد. نعم تفضل يوسف. وعلاش ولاو هكا؟ واش صرا؟ انا je ne sais pas، ما فهمتش هذه، ما دخلتش في راسي. عييت نطلع، عييت نهبط، j'étais la femme cool، j'étais la femme gentille، كنت ما قريتهم. انا بنتي درت لها la chance في بن عنون، درت l'anglais، licence en anglais. الاخرى vétérinaire، la fille جابت ال bac mention صابوطاوها، درت vétérinaire. الاخرى درت la gestion، الكبير دار les finances، كاع قريتهم جابوا الباك. شفت العجايب والغريب، وقطعوا عليا رجال وباغوا يذبحوني. داروا في درت، شفت la bataille d'Algérie، شفت المليح ودوني. جاهدت على ولادي وقلت بحار ولادي، انا بلاتي ما نسمحش avec 3 jeunes filles قاريات وشابات، لا درتهم في ديارهم باش نموت. À la fin شوف la récompense. كي كنتي une jeune dame. نعم. كنتي تخافي من هذا الوقت يجي وتلقاي روحك وحدك؟ كنتي انا jamais تجيني في البال. Jamais كنتي Jamais نتخيلها، jamais تجيني l'idée في الراس باللي يسمحوا فيا. Jamais. J'ai tout vendu، شبابي، صغر، ma dignité، tout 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 tout، كاع ma vie brisée à cause de mes filles، surtout mes filles. قال راجل يتزوج نقولوا بنت الناس برانيه، بصح بنات لي 3 filles، 3 filles universitaires يسمحوا فيهم 3 filles.